هذه بالحق أبن جاتو عملتها في حياتي. نعطيكم اسرار الجينواز باش تجيكم ناجحة، وال ganache وال crème chantilly تزينوا بيهم les gâteaux نتاعكم الكل. les génoises chocolat باش تركض العظم ونزيد معاه على ثلاثة مراحل كمية السكر حتى يولي ابيض. وقتها تغربل فوقه الفرينة والكاكاو وتخلط من الفوق اللوطه. والسر في الجينواز الناجحة باش تزيدها 60 غرام جديد، تذوبها وتخليها تبرد وتزيدها لل mélange نتاعك، ومن بعد باش تدخلها لل four وتطيبها على 180 درجه، وهكا تتحصل على génoise chocolat parfaite. تنجم تعمل بها les gâteaux نتاعك الكل. تستناها تبرد قبل ما تقصها. للجناش تذوب chocolat noir، تزيدها crème liquide سخونه، تخلطهم مليح، وباش تجيك texture مزيانه وتلمع تزيدهم 50 غرام جديده، تخلطهم وتغطيها تخليها ترتاح. لل crème chantilly تركض crème liquide باردة، vanille، mascarpone، sucre glace، تركضهم مليح حتى اللي يطلعوا معاك هكا. من بعد تتعدى تعمل مونتاج تاع الجاتو نتاعك. ما تنساش في كل مرة باش تسقي ال génoise بال sirop، وتنجم تحط من داخل les fruits اللي تحب عليهم. نجم تغلفها كلها بال crème chantilly وتزينها بالطريقة اللي تحب عليها، وما تنساش زيادة باش تزينها من فوق بالجناش اللي déjà حضرناها. ومادامنا في جمعه الحلو مع جديده، نستناكم تطيبوا وتصنفوا وتوريوني ابداعاتكم. ان شاء الله كل عام وحنا حيين بخير.